أسعد الله صباحكم عباقرة كرة القدم. هنا ملك التوقعات العالمي والبقية مقلدون ما شاء الله ملك التوقعات، ولا توقعات خاطئة هذا الشهر لحد الآن. توقعات مباراة الهلال اللي يبحث يطرد وراء الشراب لتحقيق الدوري. أنا قلت لكم ملك التوقعات قال لكم الدوري اتحادي بس ما سمعتوا كلامي. وضد العروبة ينافس على الهبوط. توقعاتي المباراة بعد ما شئت الله الملك التوقعات سنة قبل ما شئت الله. مباراة يعني سهلة جدا، أشبه بتمرين. نسبة فوز اليوم مليار في المية. يعني لازم اللعيبة يحسون على أنفسهم شوي. أعتقد النتيجة لا تقل عن 4، ممكن توصل 5 6. فوز هلالي سهل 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 سهل. فريق العروبة صراحة مع احترامي له هبوط، يلو في انتظاركم. خذوا الكلام من التوقعات، مستحيل يحصل غير هذا الكلام بعد ما جاء